السلام عليكم. جيجي. طبعا اليوم قاعد ادور بالقناة والصراحة تعليقاتكم الجميلة الحلوة ابهرتني صراحة. طبعا هذا الفيديو اخر فيديو الي مال مستر توج دخل ال server مال حق عرب كرافت. شباب تعرفون يعني النت شوية ضعيف، ما اعرف ليش. يلا شوف التعليقات، 9 تعليقات. طبعا هسه قاعد ارد على المتابعين. استمر يا مبدع. المهم طبعا شوفوا شباب هسه قاعد تجيني استمر يا مبدع، استمر يا مبدع. طبعا هاي البنت اعرفها اللي كاتبت استمر يا مبدع، اعرفها يعني. هذا استمر يا مبدع اسطورة يا خرافي، اتمنى تشترك بقناتي تنزل فيها فيديو. هاي اشتركنا بقناتك يا جميل، واتهم شنو لك يا اشتراك. شنو لك يا اشتراك. طبعا البنية انت ترد لي شنو لك يا اشتراك، نكتب لها okay اسف عبالي okay. يشوفونا ستهم، تعالوا لقناتي. قاعد ارد على المتابعين الجميلين، صار 65 مشترك عندي. طبعا هذا رديت عليه. طبعا هو اكثر من متابعيني بكثير. راح اشترك بيها، ادعم قناتي. قلت له ادعم قناتي مثل ما انت دعمت قناتك يعني. عنده ما شاء الله ما شاء الله اللهم صل على محمد، عنده 723 مشترك. حباب ادعم قناتي والله يصنع هالشنو انجز ثاني. اقول لكم انه تعالوا لل شو اسمه الخرا حشاكم هذه القناة، فقاعد نتراسل ويا المتابعين.